عليهم. سمو الامير، يمكن انا ما ابغى اعيد كل الكلام اللي قلته للاعبين بصراحه، لكن في النهايه خرجت انا من محصله مع اللاعبين انه الاهلي قدم اليوم يعني اللي يقدر عليه، ولكن في النهايه ظهرت المباراه بهذه الطريقه. يمكن الاهلي كانت تنقص اشياء كثيره في المباراه. والله انا بالنسبه لي تكتيكيا انا راضي تماما عن المباراه. نتيجتها نعم ما كنت اتمنى ان نطلع خسرانين، لكن خلينا نحط في بالنا اشياء جدا مهمه. الاحداث اللي سبقت المباراه، احتجاجنا، قبوله، رفضه، استئناف الشباب، الاعلام، احنا كاداريين، الامور هذه كلها حتنعكس بشكل او باخر على المباراه، وهذا اللي حدث. يعني الجميع كان متوقع انه معركه حتصير اليوم، الحمد لله اثبتنا في الكره السعوديه انه التنافس تنافس شريف، هذا اولا واخيرا. ما يجمعنا باشقائنا في نادي الشباب على راسهم صاحب سمو الملك الامير خالد بن سلطان هو اكبر يعني من الاحداث اللي حدثت. لكن انا ارجع واقول انا بالنسبه لي كتكتيك مباراه انا جدا راضي عنها. النتيجه نعم ما كنت اتمنى اني اتاهل بخساره، كنت اتمنى ان نكملها بفوز، اهداء اقلها نهديها للجمهور اللي انا اوعدهم باذن الله انه نوصل للكاس ونجيبه لهم باذن واحد احد. وكانه سمو الامير الطريق سهل وممهد امام الوحده اللي قلب النتيجه اليوم، كان متاخر واليوم استطاع انه يوصل للمباراه الجايه مع الاهلي. صدقني لو فكرنا هالتفكير حنطلع من الوحده فريق كبير. طيب انا بختلف معك سمو الامير، تتكلم عن سيناريو حصل قبل المباراه، كانت المباراه خارج الملعب بين الشباب والاهلي، لكن سمو الامير هذا ايضا يبقى دوركم انتم كاداريين، كان المفترض انهم ايضا تهيئون لاعبينكم لهذا الامر. طارق احنا يعني لو تسال جميع اللاعبين ما بذله صاحب سمو الملك الامير خالد بن عبد الله، انا الامير فيصل بن خالد، الاخ خالد عبد الغفار، الاخ طارق كيال، كلنا سعينا، لكن مستحيل تعزلهم، يعني مستحيل تمسح المعلومه من راس اللاعب مهما كان هو في قلب الحدث. نعم تحدثنا وطالبناهم بالنتيجه، لكن نرجع ونقول انت كسبان 3-0. نعم. فشيء طبيعي انك حتكون حريص انه ما يتسجل فيك اكثر من حرصك انك تسجل. هذه الكوره، هذه مباريات خروج المغلوب او ذهاب الاياب، يعني هذا طبعها، يعني لا يمكن ان نغيره المجرد انه التغيير يعني. لكن اللي حدث احنا سنحت لنا اكثر من فرصه كان ممكن نسجل، ما توفقنا. في الاخير الحمد لله ان وصلنا الى السيمي فاينل اللي باذن الله نلعب مباراه جدا ممتازه امام اشقائنا في نادي الوحده، ونهدي باذن واحد احد البطوله للجماهير الهلاليه. سمو الامير سؤال اخير ارجو الاجابه عليه باختصار، لما انتهى الشوط الاول خسران 1-0 خفت بصراحه على فريقك؟ شيء طبيعي، انا العب قدام فريق كبير، يعني اوكي في منافسه بيني وبين الشباب في السنين الاخيره، لكن ما هو معناتها اني اسلب الشباب حقه. الشباب فريق كبير، فريق بطولات، نحترمه ونقدره. صحيح. فشيء طبيعي اني بخاف، يعني ما فيها كلام، لكن الحمد لله الرجال اللي في الملعب اثبتوا انه رجال. اسمح لي قبل ما تخلص بس انا ودي احيي 16,000 رجال كانوا في الملعب. 16,245. ال 245 نخليها لنادي الشباب. 16,000 والله العظيم، يعني كان ودي اصافحهم شخص شخص على اوضاعنا هالموسم وهذه الوقفه، فلا تلومونا ان نحترق عشان هالجمهور. والله العظيم لو الواحد يقطع جلده عشانهم انه قليل في حقهم. فلهم مني كل الشكر، وباذن الله ان نحتفل في هالملعب بالكاس. وعلى طاري هذا الكلام، واحد من الجمهور رافع يافطه كاتب عليها عذرا جامعتي فالاهلي اهم. شكرا سمو الامير. الله يعين، بس انا ودي هذه ما تتكرر السنه الجايه. شكرا طيب. شكرا سمو الامير فهد بن خالد رئيس مجلس اداره نادي الاهلي على حديثه معنا اليوم. وقبله من تحدثوا معنا زميلي عبد الرحمن الحميدي جاني الى هذا الموقع وقال لي السيد خالد البلطان سيتحدث معنا، ثم الله يعينه راح مره ثانيه هناك وراح ابو الوليد. يعطيك العافيه عبد الرحمن. الله يعافيك طارق، والحمد لله ان نقلنا الصوره بشكل جيد ان شاء الله. شكرا عبد الرحمن الحميدي، شكر موصول لكل زملائي اللي تحملونا اليوم في الاستوديو وفي ايضا الكنترول. التحيه موصوله لكل من يتابع.